السلام عليكم اخواني العمال، اخواتي العاملات، جنود الحراك المبارك. مازال مكملين في القصة ديال الحراك المبارك ديالنا، واللي وصلنا فيه الوقفة 23 93، وقفه اللي نقدروا نسميوها وقفه الشارة، اللي تميزات بوضع الشارة واللي كاع الاخوان وضعوها في اليد ديالهم. وقفه كانت اسطورية وكانت منظمة بطريقة زوينة بزاف وكانت عامرة ديال بصح. هاد الوقفة هادي الاخوان اللي بينا فيها على الصمود ديالنا وعلى الصبر ديالنا وعلى المثابرة على النضال، بينا على اننا وحده عماليه قوية اللي ما غاداش تتنازل ولا تستسلم بسهولة. صراحة كنتو في المستوى وكنتو في الموعد، كلنا كنفتخروا بهذا الشيء هذا اللي واقع الحمد لله، واللي غادي يبقى للتاريخ، واللي سجلتوا فيها الاخوان الاسماء ديالكم بحروف من ذهب. هاد الوقفة هذه ما كانت سهلة، وقفه اللي تميزات وتميزات بزاف ديال الميساجات. غادي نخليكم مازال مع بعض المقتطفات من هاد الميساجات اللي دازوا. غير هو حاجة وحده اللي بغيت مازال نزيد نشير ليها، هو اننا مازال مادين الايدينا الاخوان ديالنا الكتاب العامون، ومازال تنقولوا لهم الا بغيتوا العمال راهم كاينين في ساحة النضال، راهم كاينين حدا البرميل، وانتم عارفينها فين كاينه. تقدروا تنزلوا لعندنا وتقدروا ديروا يديكم في يدينا وكاملين نحاربوا الفساد. حنا مركزين ومازال مركزين على الثلاثي، وما عمرنا غادي نتنازلوا على الاهداف ديالنا. كلنا حماس، كلنا قوة، كلنا مستمرين وما غادينش نتفاكوا. كان معكم خوكم عبد الوهاب، دمتم سالمين، تهلاو. اليوم الاخوان حنا كنعلوها فوق البرميل الشارات باش ما يلصقوا لينا لا تيكيت لا والو. الشارة فرقناها خارج اوقات العمل، وحنا غنديروها كنوع ديال الاعتصام، وغنبداو بها الخدمة ان شاء الله نهار الاثنين. نهار الاثنين نبداو بها الشارة هادي. عادل وعادل، هاد الشارة الاخوان كتخص اخوان المساولين، حيت الاباء ديالنا المتقاعدين فهو خارج الخدمة حاليا. المساولين هاد الشارة هادي ما غنقولش لك ديرها نهار الاثنين، ولكن كنقول لك البرنامج النضالي هو اننا غنبداو بها نهار الاثنين ان شاء الله، باش نعرفوا شكون اللي معانا وشكون اللي ما معاناش. نهار الاثنين عندو ربيه وكنتحمل المسؤولية ديال نفسي، غندخل نخدم بهاد الشارة هادي. الا بغاو يجريو عليا يجريو، بغاو خلونا خدامين راه حنا خدامين. وعاش الملك الاخوان. غتعاون راسك وغتعرف راسك راك غادي في طريق الصحيح. الا شديتي بيد خوك راكب انا وياه في الطوموبيل، راه صاحبي وخويا، راه مأمن عليا ومأمن عليه، هو كيحميني وانا كنحميه. اما الا خرج هو من الطوموبيل وبديت نطعن فيه وكنبركك به ولا كنوصل عليه الهضره، راه ماشي رجوله هذه. راه شوف، راه ما غتاخذ، واخا تاخذ l'avancement، واخا تاخذ الطريات، واخا تاخذ les centres d'estivage، واخا تبدل من les services، والله ما تربح. غيخرج من داها، شوف، غيخرج من هذاك الشيء، غيخرج لك في ولادك ولا دريك. اما الا كنتي راجل غتبقى راجل وغتعيش راجل وغتموت راجل. اسمع اسمع، وغتولد الرجال وغتولد الرجال، وواخا تموت فقير ودرويش، القبر ديالك غيتحط فيه واحد راجل، ما غيتحطش فيه واحد ماشي راجل. هادشي علاش الاخوان.